فاجأتك الحفلة على غفله. مول الخير يدير الخير. انت اخي حسن. والله ما صدقتي بالله. السي محمد، الحياة السعيده. وانا هذا النهار يبقى في التاريخ. ما علاش؟ يتعوض. يبقى في التاريخ حيت ما جيتيش معنا. الله يعطيني وجهك. والله ما يتعوض هذا النهار هذا. ماشي كلام ليه اخي، كلاشي ليه. جيت اربعة البينيات، كنتي معايا ما ناكلوش. يا الله خي حسن. لا. تلاح واخي حسن، ها هو اسم محمد. والله ما صدقتي بالله. كطلعت بحيره. في الخيال العلمي. اسم محمد ما كانش موقع هاد التبحيره هاد الصباح بحال هكا. ام الخير يدير الخير. خطره اخرى ان شاء الله. خطره اخرى اخي حسن. ما عنده زوج عليك. خطره اخرى غنجيو نيشان، والله لا تسوقنا لك. احسن تبحيره اخي من طازو. احسن نهار وما كانش في البال كاع. ما كانش في البال. فاجئتيني والله. فاجأتك الحفلة على غفله. الحفلة على غفلة. مول الخير يدير الخير، ومبروك عواشركم اخوتي. وشي كلمة للحباب؟ عواشر مباركة سعيدة عليكم كاملين، والتحيه مع خوكم بالطاسوق محمد. يلا تحياتي لك. محمد اشوف اخر نهار بحياته، والله لا اشوف اخر نهار. اسمه ابو خالد، مول الخير يدير الخير. راه لا اله الا الله محمد رسول الله. راه المدينة كاملة وناري ناري ناري. وناري بارك بارك. واخويا خالد، واش بغيتي عندنا اخويا؟ ومن سنة لا اله الا الله. خوتي المغاربة كاملين، كلمة شكر وتقدير واحترام للتعامل ديالهم والتعاطف ديالهم، وان شاء الله بخصوص القضية ديالي ان شاء الله يكون خير. ان شاء الله رحنا في اطار بحث جديد، والناس اللي غلطوا وزوروا وفبركوا غادي ياخذوا الجزاء ديالهم، واليقين في الله سبحانه وتعالى. ونعم بالله. وكلمه شكر للسيد الوكيل العام. تنشكروه، والله الوطن الملك.